السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، الله يدير الخير للجميع والله يسهل على الجميع. الإنسان يتهلا في صحة ويا صراحة، يا عدوات مولاها ويا عدوات مولاها، وإلا غابت الصراحة شكون اللي داويها؟ ويا طبيب يداويني. صحة ويا صراحة، يا عدوات مولاها ويا عدوات مولاها، إلا غابت الصراحة شكون اللي داويها؟ ويا طبيب يداويني. تحية للشاب مامي، راه ماشي جاو قال الصحة ويا الصحة، الصحة راه ما بحالهاش. لا مشات لك الصحة والله ما يعقل عليك شي واحد. على هادشي الإنسان يتهلا في صحيحته ويتهلا في والديه وفي وليداتو. إما الصحاب ولا شي حاجة راه ما خدامينش في هاد الزمان اللي غادي فيه، راه بقى غير راسي راسي. حاجة وحدة، تهلا في والديك وفي وليداتك، في الزوجة ديالك، خوتك، والبقية بلا ما تقول لي العائلة ولا la famille ولا شي حاجة. تحياتي للعائلة، لا مسك عليه الله عاون العائلة، ما مسكش عليك الله راه الله غالب. والله يدير الخير للجميع والله يسهل على الجميع.